قال لك سولوا واحد الهبيله، قالوا ليها علاش علامات المرور فيها قيف وما فيهاش قيفي، وهي تجاوبهم قالت لهم حيت مازال ما تزاد لي يقول لنا حنا البنات نوقفوا. قال لك هذا واحد جا عند صاحبو للمكتب ولقى حاط صورة ديال مراتو قدامه، هو يقول لها حتى لهاد الدرجة كتبغي مراتك؟ هو يرد عليه قال لها ودي راه فين ما كتجيني شي مشكلة تنشوف صورتها قدامي تنبرد على راسي وتنقول تكبر المشكلة حتى تعيا وما توصلش لهادي. قال لك في ايامات كورونا واحد الراجل كان مسافر واحد 5 ايام، ومن بعد يومين كتبت ليه مرته واحد ال message قالت ليها في غيابك لم يعود للعطر الرائحة ولم يعود للعسل الطعم والصداع لا يفارقني والليال باردة فمتى ترجع؟ هو يجاوب ودلم قال لأن ما رجعت ديري تحاليل هذوك راهم غير أعراض ديال كورونا. قال لك هذا واحد خونا كان خارج من الجامع وما لقاش صباطو، هو يوقف وبدا كيغوت قدام الناس وبصوت عالي وكيهددهم، قال لهم اقسم بالله وما حضرتوش ليا صباطي يا حتى ندير داكشي اللي دار الوليد. هو يتجمعوا ليه الناس وهما مندهشين وسولوه قالوا ليه شنو دار الوليد ديالك؟ هو يقول لهم عاوتاني بتهديد احضروا ليا صباطي ولا ندير داكشي اللي دار الوليد ديالي. والناس خافوا ومشاو شراو ليه صباط جديد او جابوه ليه، وما يسولوا عاوتاني قالوا ليه اشنو دار الوليد ديالك؟ هو يقول لهم مشى للدار حفيان. قال ليها اش كدير في حياتك؟ قالت ليه كناكل. هو يقول ليها لا زعما كيفاش عايشه؟ قالت لي عايشه في الماكلة. هو يقول ليها واش كتحركي واش كتخرجي واش كتمشي لشي بلاصة؟ هي تقول ليها كنمشي للحانوت وكنشري الماكلة وكنرجع للدار ناكل. هو يقول لها وما عندك شي مشكل في حياتك ولا شي حاجة؟ هي تقول لي عندي مشكل كبير، ملي كيجيني الجوع في الليل اما كنلقى ما ناكل. قال لك هذه واحد المراة شيبانيه بحالي مشات عند المصور وعطاتو تصويرتها وقالت ليها بغيتك دير لي الفوتوشوب وما بغيت لا تصغرني ولا تزيني، بغيت غير دير ليا في يد الشرتله ديال الذهب واليد الاخرى ادير فيها النباله وفي عنقي خيط ديال اللويز وما بين اللويزه واللويزه عقيقة وحده ديال الجوهر. هو يقول ليها وعلاش هادشي الحاجة؟ وهي تقول ليها باش ملي نموت غيبقاو يقلبوا عليهم عيالات ولادي. صيفط لها message وقال لها السلام ça va، وهي تقول لي ça va الحمد لله. هو يقول لها اسمح لي شفتك نهار السبت دايزو وبقيت كنقلب عليك في الفيسبوك حتى لقيتك. وهي تقول لها اكون جيتي عندي. هو يقول لها والصراحة كنت بغيت نجي عندك ولكن حشمت. هو يقول لها اجي بعدا هياك ما مخطوبه. هي تقول ليه لا خطيبي مات هادي عام. هو يقول لها مسكين الله يرحمه ولكن مع من كنت هاد العشية شاده ليه فيدو. وهي تقول ليه كيفاش وشكون انت؟ هو يقول لها انا المرحوم بفيسبوك اخر والله يجدد لي الرحمات. قال لك يا سيدي هذا واحد القاضي سول واحد المجرم قال لها علاش قتلتي مراتك بشاقور؟ هو يوقف واحد من الحضور وقال للمجرم اتفو عليك المصوخ اما حشمتيشو. هو يقول لي القاضي وانت مالك اش دخلك في هادشي؟ هو يقول ليه انا جارو، هاك ديما كنطلب منه الشاقور وكيخبي عليا وكيقول لي والله ما عندي. قال لك هذه واحد الشيبانيه مشات عند الطبيب تدوز وخلصت 5000 ريال. هو يقول لها الطبيب ما عندك والو ولا لا، وناضت خرجات. هو يسولها ولدها كان كيتسنى فيها على برا. قال لها اش لقى عندك؟ قالت ليه لقى عندي 5000 ريال وليدي وداها. قال لك هذا واحد خونا اخرج للزنقه في واحد السميقلي والبرد بزاف ولابس غير شورتو وصيفط ما نصكم. هاو هما شدوه البوليس وداروا ليه محضر وقالوا لي حكا ما حكا كتستهزئ بحال الطقس. قال لك هذه وحده كانت جالسة مع راجلها وشوية وهي تقول لها ابو عزه اشنا هي السياسة؟ هو يقول لها فاش بغيت نتزوج بيك قلت لك غندير لك ونفعل لك ونجيب لك. هي تقول لي هو يقول لها ايوا شفتي شي حاجة من بعد الزواج؟ قالت لي لا. هو يقول لها ايوا هذه هي السياسة. قال لك بنادم في السعودية اشبعان فلوس وكتلقى سميتو قحطان الغضبان المرحوم، وها في المغرب بنادم كتلقاه واصل ليه الزلط حتى العظم وكتلقاه كنيتو الذهبي. قال لك هذا واحد ضربته الفيقه وسط الليل كيبكي وهي تقول ليه مراتو امالك؟ هو يقول لها شفت في الحلمة واحد الاميرة زوينة بزاف قتلاتك وخطفتني وهربات. وهي تقول لها ايوا صافي ما تبكيش هذيك راه غير حلمه. هو يقول لها ايوا راه هادشي علاش كنبكي. قال لك هذا واحد الراجل على فراش الموت قال لولادو فورماطيو التليفون ديالي 3 ديال المرات وراه الا طاح في يد امكم محال تخلي الناس يدفنوني. قال لك هذا واحد جوج مشاو للمحطه ديال ال train ولقاو مشاو وبداو كيجريو من وراه. المهم واحد ركبو والثاني ما قدرش يجري من كثرة الضحك. هو يسولو واحد خونا قال لي علاش كتضحك؟ هو يقول لي حيت اللي ركب جا غير يوصلني. قال لك هذا واحد مشى لل pharmacien وقال لهم بغيت الحليب ديال الدراري الصغار. هو يقول لهم ال pharmacien اشنو سميتو؟ هو يقول ليه المعطي.